إذا معنا الأخ الكريم سعود السبعاني. حياك الله سعود. السلام عليكم. عليكم السلام. علي أخي محمد. الله يبارك فيك. تحياتنا لأبو ماجد. الحقيقة يا دكتور يعني أنا استمعت تسجيلات الشباب المشايخ، فللأسف يعني هو كلهم ركزوا يقولون السمع والطاعة، لكن السؤال يا دكتور لمن السمع والطاعة؟ صحيح. فإذا كان ابن سعود يبيح الربا ويحل المفاسد والمحرمات والدعارة عزكم الله، فكل قنوات الإفساد الفضائية هي السعودية وبفخر. صحيح. وكل من يغالط نفسه ويقول لا ما يجوز يا جماعة ظلمتوهم، أقول لهم من هو صاحب مجموعة روتانا الغنائية؟ أليس هو الوليد بن طلال بن عبد العزيز بن سعود؟ من هو صاحب مجموعة الMBC؟ أليس هو الوليد بن إبراهيم أخوك يا الجوهرة، نسيبك يا ولي الأمر وخالك يا عزوز؟ من هو الذي يدعم الLBC والمستقبل والنجوم وغيرها؟ أليس ولي الأمر بن سعود؟ من هو الداعم والمشجع لبرامج الدعارة عزكم الله والإفساد مثل ستار أكاديمي وعلى الهوى سوا والسوبر ستار والبيج براذر وما لف لفهم؟ أليس هو ولي الأمر بن سعود؟ من هو راعي المهرجانات الغنائية، مهرجان أبها وجدة غير والشرقية والجنادرية وغيره؟ أليس هو ولي أمرنا ابن سعود؟ من هو صاحب عمارتي العهر والدعارة الفيصلية والمملكة التي يمنع دخول الهيئات وفي أعلاها يا دكتور بار وديسكو؟ أليس هو ولي الأمر ابن سعود؟ إذا لمن السمع والطاعة؟ هل هو السمع والطاعة لحاكم تآمر على الأمة العربية والإسلامية وجعل الكفار يستبيحون أراضي المسلمين؟ هل السمع والطاعة يا دكتور لحاكم يدعم القوات الأمريكية بالمال والبترول وكلنا نشاهد كل يوم طالعين زودنا مليون تقل حراج صار، ما هو سوق بترول ولا أوبك ولا أوابك، حاسوا الدنيا يا دكتور. هل السمع والطاعة لذنب منتن خائن متآمر على الأمة العربية والإسلامية ويدعي الإسلام زورا وبهتانا؟ هذا هو ولي الأمر؟ هل السمع والطاعة يا دكتور لولي أمر ألغى الجهاد والولاء والبراء وناصر الكفار وتآمر مع الفجار واغتصب الحقوق وسلب المسلمين حريتهم ووضعهم في السجون ظلما وعدوانا بأمر من السيادة في واشنطن؟ هل هو هذا ولي الأمر؟ السمع والطاعة لغبي جبان متخاذل لا يستطيع حتى أن يحمي نفسه أو بيته ويتمترس بالأمريكان لحماية ملكه؟ هل السمع والطاعة لعالة فاسدة فاجرة خائنة داعرة ماجنة يحلون الحرام ويحرمون الحلال؟ فمن يطيع هؤلاء؟ والله من يطيع هؤلاء فهو ضال وحماره أذكى منه كما يقول دائما شيخنا الدكتور محمد المسعري. دكتور محمد لا أريد أن أطيل، ولكن اليوم في برنامج حكم الفتاوي هذا اللي يطلع بعد الفطور سألت إحدى الأخوات العبيكان عزكم الله، قالت له يعني ما أدري ظاهر سؤال إيقاعي أو هي سؤالها فعلا، ولكن جزاها الله خير على الاتحاد. قالت له يا دكتور زوجي وضع أمواله في بنك وأعطوه فوائد ربوية فماذا نفعل؟ قال ومين قال لك انها ربوية؟ قالت له بما معناه حنا حاطين في البنك السعودي الأمريكي سامبا. فانحرج يا دكتور وقال طيب تصدقوا فيهن على الفقراء. فلو كان العبيكان صادق لثار وانفعل وقال لهم كيف يوجد في بلاد الحرمين بنوك ربوية؟ يا للسخط ويا للكارثة على ولي الأمر أن يخاف الله ويغلقها، ولكنهم يحرفون يا دكتور، والحمد لله الله فضحهم. وأطالب من كل أخوتي متابعة البرنامج في الإعادة. أخيرا يا دكتور وليس آخرا، اليوم افتتح سلمان بن عبد العزيز مع البابا يوحنا آل الشيخ كذبة جمعية خيرية حقت الأيتام. وين تدري وين يا دكتور؟ في فندق الانتر كونتيننتال، يعني حفلة سواريه ما شاء الله عليهم. أنا خابر الجمعيات الخيرية والإسلامية في مساجد في دور العلم، أما في فندق الانتر كونتيننتال هذه حفلة هذه. صحيح. وشكرا يا دكتور وآسف على الإطالة، وأتمنى من كل إخواني لا يفوتهم اليوم يطوفهم خطاب أبو عابد. والله بدع ولو في قطعات، ولكن سوف تستمتعون وتمسون على خير. بارك الله فيك. جزاك الله خير. من هذا. أما بالنسبة